بسم الله الرحمن الرحيم على بركة الله. بالنسبة لهاد الحصة هي تتمة الحصة الأولى ديال اليس لامبو سيغ لو سوسيتي. دونك على بركة الله خلينا في لا باز امبوزابل دو l'IS. دونك لا باز امبوزابل دو l'IS et le résultat fiscal net. Donc le passage du résultat comptable vers le résultat fiscal كاين مجموعة ديال لي retraitements من بينهم la réintégration ou la déduction. الأولى la réintégration c'est-à-dire charge non déductible. C'est-à-dire les réintégrations sont généralement des charges comptabilisées par la loi comptable suivant la loi comptable mais non autorisées par la loi fiscale. بالعربية هي مجموعة ديال لي شارج كيسجلهم الكونطابل مي ما كيقبلهمش الفيسك رغم انه كيتبع لا لوا كونطابل. وبالنسبة للديدكسيون هي نفس الشيء بالنسبة لي شارج هي لي برودوي non imposables, c'est-à-dire les déductions sont principalement des produits comptabilisés selon la loi comptable, qui comptabilisent le comptable selon la loi comptable, mais non autorisés pas par la loi fiscale. Donc, rendons les conditions d'édictibilité des charges. انت هذوك les charges تيقبلهم الفيسك تيديرهم الكونطابل وكيقبلهم الفيسك. Par exemple, les charges liées aux besoins et à l'intérêt de la société et non aux besoins personnels des associés. زعما هما مجموعة ديال les charges اللي كيكونوا من اجل الشركه لانتيغي دو لا سوسيتي ماشي من البوزوان ديال دوك الناس اللي خدامين دوك لي زاسوسيي اللي خدامين. كاين عاوتاني لي شارج دوا اتر كونستاتي اي كونطابيليزي اكزيستونس دي بيس جيستيفي. اي شارج كونطابيليزاه الكونطابل خاص يكون عنده واحد البيس جيستيفي باش ملي كيجي الفيسك في خاطر العام كيبغي يفيريفي معاه كيلقى ان داكشي جيستيفي دونك تعتبرو شارج. Alors, بالنسبة les charges à réintégrer, c'est-à-dire هما les charges اللي ما كيقبلهمش الفيسك الكونطابل. بحال مثلا la remise totale en partie d'un dette ولا les charges non justifiées. أي charge ما كانش عنده بياس جيستيفي ما كيتعتبرش شارج. دونك كيزيدوه كيحاول الفيسك انه يزيدو باش يدير ليكيليبر لان داك الكونطابل نقصو. عاوتاني عندنا لي سالاريي بور لانتيغي ديزاسوسيي اي نون لا سوسيتي. مجموعه ديال لي سالاريي على وديت لي دوك الناس اللي خدامين ماشي على وديت الشركه. لا ريمونيراسيون دان نون سالاري باغ اكزومبل مرات مول الشي كيدوز ليها واحد الصالير وهي ما خداماش في الشركه هي لا ريمونيراسيون دان نون سالاري. وعندنا عاوتاني انت لي كادو بيبليسيتي تيكونوا ريانتيغري. كاين دو كونديسيون الا كان بري انيتير تي تي سي كبر من 100 درهم دونك ما كتقبلش اي نومبورت با لو نون كوميرسيال إلو نسين. باغ اكزومبل كوكا كدير مثلا اشهار وكتعطي لي كادو للناس ديالها دونك داك الكادو الا ما خاصش يفوت 100 درهم. الا فات 100 درهم كيولي ريانتيغري. ولا ما كانش فيه مثلا نون كوميرسيال ما يكونش فيها كوكا تكون شي سميه اخرى ما فيهاش نون كوميرسيال ولا لو نسين ديال السوسيتي دونك à réintégrer لما كانوش فيها. وكاين لي دون هما الهبات. les dons versés au profit des associés reconnus à utilité publique déductible total. بالنسبة les dons versés au profit des associés non reconnus à utilité publique non déductible total. Alors بالنسبة les produits rendus d'abord les produits à déduire هما les produits par exemple les produits constatés d'avance. Par exemple, عندنا واحد loyer qui concerne les mois 11 et 12 et le mois 1 de l'année N plus 1. Les produits qui concernent l'exercice N sont les seulement doivent être inclus dans le calcul des résultats suivant le principe de spécialité des exercices. C'est-à-dire أن داك le mois 11 ou le mois 12 غادي تحسب عادي l'exercice تابع ليه ما غاديش ندخلو le mois 1. Donc l'exercice يكون من le mois 1 حتى le mois 12 ما غاديش ندخلو le mois 1. Donc le mois 11 ou 12 صافي ما غاديش ندخلو le mois 1. Le mois 1 غادي يدخل في l'exercice الاخر. Les produits des ventes d'export à déduire pour éviter également la double imposition. هادي راه باينه. وعندنا la liquidation de l'IS عندنا les taux applicables dans le calcul de l'IS. عندنا الا كانت الريزلت من بعد ملي كنديرو هاد تنزيدو لي برودوي ا ديدوير وكنقصوا لي شارج كنزيدو لي شارج عفوا وكنقصوا لي برودوي. دونك لو طو ابليكابل دون لو كالكول لامبو عندنا ملي كتحس تخرجنا ريزلتا فيسكال الا كانت صغر من 300 الف دونك لو طو ليس هو 10%. داكشي مرة ما كيتحطوش هادو في الامتحان تحت خاص يتحفظوا.
وكاين عاوتاني ما بين 300 ألف حتى المليون لوطو ديال الياس 20%. الا كانت عاوتاني ريزلتا فيسكال نت محصوره ما بين مليون و5 المليون 30%. الا كانت الريزلتا فيسكال نت كبر من 5 المليون دونك لوطو ديال الياس هو 31%. الوغ بالنسبه لي تو سبيسيفيك هادو غالبا تيكونوا دي كيسيون كور في الامتحان. عندنا ليطابليسمون دو كريدي 37% لوطو ديال الياس ديالهم. عندنا لي زونتربريز اكسبورتاتوار اكسبورتاتريس عندنا بور لو لي برومي 5 اني او à compte la date de première exportation ديال le premier exportation les entreprises est totalement exonérées معفيه. من بعد ملي كتفوت 5 سنين كيولي لوطو ديال الياس 17.5%. عندنا لي بنك لي بنك اوفشور هما لي بنك اللي كيكونوا في السواحل مثلا تيكونوا في اكادير ولا تيكونوا في طنجه لوطو ديال الياس ديالهم 10%. وعندنا لا كوتيزاسيون من بعد ملي كنديروا هاد نحسبوا لوطو ديال الياس من الريزلتا فيسكال نت من المونطو ديال الريزلتا فيسكال نت وكنضربوا في الياس كندوزو لا كوتيزاسيون مينيمال. لا كوتيزاسيون مينيمال كتساوي الشيفر دافير اور تاكس مضروبه في 0.5%. وهذاك الشيفر دافير اور تاكس تيكون فيه لي برودوي ديكسبلواتاسيون لي برودوي فينانسيي بروت سون ديفيدوند زعما الا كان فيها ديفيدوند كنحيدوهم. وكاين تنزيدو سيبفونسيون وكنزيدو لي دون الهبات. وكاين واحد لوطو اخر 0.25% اللي كنضربو في الشيفر دافير الا كانوا لي برودوي بترولي ولا كان الغاز ولا كان البور ويل سكر فارين الماء والكتريسيتي. باغ اكزومبل تيبقى يعطي بروف اللي شدوكم تعطيو دي اسئله نهار امتحان تيقول لك مثلا عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون لي برودوي فينانسيي بروت اللي فيها ديفيدون 300 درهم مثلا كنحيدو ديك البرودوي فينانسي كنحيدو منها 300 درهم وكناخذوا البرودوي ديكسبلوطاسيون زائد البرودوي فينانسي 100 بروت وكنضربوها في 0.5%. وكيكون عاطينك ديجا عاوتاني تيكون عاطيك البور والغاز كتاخذ هاد الغاز زائد البور كتضربهم في 0.25% وكتجمع التوتال ديال بيناتهم وكتعطيك لا كوتيزاسيون مينيمال فينال. وعاوتاني المينيموم د لا كوتيزاسيون مينيمال اي 3000 درهم. الا كانت خرج مثلا حسبته في الامتحان وخرجت قل المينيموم هو 3000 درهم. دونك هاد من هاد الشيء كامل كان غنحصلوا على مجموعه ديال لي زيتاب باش نحسبوا لا باز امبوزابل اللي خاصنا نتبعوهم نهار الامتحان. اول حاجه ديتيرميني لي ريزولتا كونطابل ديتيرميني لي ريزولتا كونطابل. ثاني حاجه لو كالكول لي ريزولتا فيسكال بروت. ثالث حاجه كالكول لي ريزولتا فيسكال نت. كالكول دو ليس تيوريك ملي كنحسبوا داك ليس تيوريك اللي هو كالكولي كنحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال وكناخذوا الكبيره فيهم اي كومباري اونتر ليس تيوريك اي لا كوتيزاسيون مينيمال اي اون برون لو سوبيريور اونتر لي دو كناخذوا الكبير مالتهم ما بين ليس تيوريك ولا كوتيزاسيون مينيمال وكنلقاو ليس ديال اللي هو عباره عن علاقه كناخذوا السوبيريور ما بين ليس كالكولي ولا كوتيزاسيون مينيمال كبير فيهم ناقص لي زاكونت ديال العام الفايت. ومني كيخرجوا لنا تناخذوا هاد السوبيريور ما بين كوتيزاسيون مينيمال وليس كالكولي وكنقسمهم على 4 اللي هما كيعطيونا لا كوتيزاسيون مينيمال ديال العام الجاي اللي هي كتفرق على 4 تكون الاولى في لو موا 1 الثانيه في لو موا 3 الثالثه في لو موا 9 لا الاولى عفوا تكون اونتر من لو موا 1 حتى لو موا 3 الثانيه من لو موا 3 حتى لو موا 6 الثالثه من موا 6 حتى لو موا 9 والاخرى حتى لا فان ديكزيرسيس. دونك ان شاء الله الحصه الجايه غادي نديروا واحد اكزيرسيس واحد ايتيود دوكا ونتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا بزاف.